بسم الله الرحمن الرحيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا وناهم أجمعين. أيوة طيبين ما شاء الله، أحسنت. سلمت. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم. أيوة ما شاء الله، بارك الله. وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان. أيوة سبحانك يا رب، ما شاء الله. وكلا آتينا حكما وعلما. سلمت ما شاء الله. وسخرنا داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. أيوة ما شاء الله، أحسنت. الله يفتح عليك، ما شاء الله. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. أيوة ما شاء الله، طيبين. فهل أنتم شاكرون. أيوة ما شاء الله، أحسنت. سيد. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك. ما شاء الله، أحسنت. شاكر. وكنا لهم حافظين. أيوة ما شاء الله، طيبين. زينت. زيد. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم
ولسليمان الريح عاصفة وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ما شاء الله. أحسنت. زين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. ما شاء الله. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا. ما شاء الله. الله يفتح عليك. تكبير. ما شاء الله. إنهم من الصالحين. حرك هندي. ما شاء الله. ما شاء الله. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى محمود. محمود. ما شاء الله. محمود. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. أيوة أيوة. ما شاء الله. أحسنت. إني زادكم الله علما وعملا. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك وحدوا. ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير
عليك يا الله، ما شاء الله، سبحانك يا رب. صلى الله على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك الله، زادكم الله علما وعملا، ما شاء الله. مكرمي سامعين، أستاذ هذه حضرت